السلام عليكم الخوت والخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير وبالف خير. قبل ما نبدا الفيديو ديالي كنقول لكم شكرا لكم بزاف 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 على الكومونتيرات الزوينة ديالكم، وعلى اللايكات ديالكم، وعلى ال partage ديالكم، وعلى الدعوات ديالكم بالشفاء والدعوات ديالكم كاملة. الله يحفظكم، الله ينوركم. والناس اللي دخلوا عندنا جداد مرحبا بكم والف مرحبا. بالنسبة للناس اللي دخلوا جداد ما عمرهم شافوا شي فيديو ديال الجمعه، بعد جمعه مباركة ان شاء الله، باش ما تمنيتوا بالصحة والسلامة والعافية لجميع الامة المسلمة والعربية كاملة بصفة عامة ان شاء الله، والفرج للناس ديال غزة، الله يفرج عليهم يا ربي، الله يفرج عليهم وفرج على كاع المسلمين يا ربي، والله يرحم الناس اللي ماتوا في هذا الشهر، والناس اللي مرض الله يشافيهم، والله يكون بهم ان شاء الله يا ربي. كما قلت لكم الناس اللي دخلوا جداد، الناس اللي جاوا عندنا جداد ما عمرهم شافوا يمكن شي نهار درت الجمعة، حيت الجمعة اللي فاتت ما درتش، ما صورتش. اليوم الجمعة غادي نعاود نصور معكم اليوم الوقائع ديال الجمعة ديال اليوم باش نحطوها في العشية باش حتى نتوما تستافدوا. انا نبغي نستافد انا وتستافدوا نتوما، يعني نديو حنا ديالنا الاجر وديو حتى نتوما معايا الاجر ديال نهار الجمعة ان شاء الله. وحنا دابا غادي للمسجد باش نصليو ان شاء الله ونسمعوا الخطبة وتسمعوها معايا. غير هو كما قلت لكم ديك الخطرة كنت في الاول كنبغي نصور الخطيب ديال الجمعة، ولكن واحد الدري قال لي كنعرفو من بعيد، قال لي ما تبقاش دير هذيك القضية لان تقدر، قال لي توقع في شي مشكل. يقول لك علاش كتصور الخطيب ديال الجمعة؟ قال لك تقدر تصور انت يا شاد التليفون وكتصور غير في الارض ولا هكذا وتمونطي كما قلت لكم، كدير فيه التصاور ديال المسجد الحسن الثاني ولا شي تصاور اخرين. ايوا داك الشيء اللي غادي نديرو. يلا ها نتوما معنا، حنا راه قراب شوية للجامع، ندخل مع واحد الزناقي هنايا، كيعجبني نمشي مع هاد الزناقي احسن ما كنمشي مع واحد الشارع. يلا ها نتوما معنا ان شاء الله. خوت والخواتات، من بعد ما صلينا صلاة الجمعة جيت كنت باغي نصور معكم، نكمل معكم الفيديو، ولكن شدني واحد الحريق ديال الراس، هادشي ما خلانيش. جيت عرفتي ريحت، ما كاينش ما والو، وانا نعس. والله الا حطيت راسي ونعست، مشيت فوقيتي بكلشي تحيت. دابا فقت حيدت، صليت العصر ديالي، قلت نكمل معكم الفيديو ديالنا. والله يتقبل منا ويتقبل منكم صالح الاعمال ان شاء الله يا ربي يا ربي. وكما غتكونوا غتصنتوا الخطبه، يعني الانسان دائما خصنا نكونوا دوك اولي الامر منكم خصنا نطيعوهم، يعني اطيعوا اولي الامر منكم. يعني الانسان ما يبقاش غادي غير في الخوا ويقول شي هضور اللي ما كاينينش. ثاني حاجة هي الصلاه، لان الصلاة هي داك الوسيط اللي بيننا وبين الله عز وجل. ماشي حنا ما تنصليوش وتنطلبوا الله من ربي يسهل علينا الامور ديالنا ويرزقنا من حيث لا نحتسب، وحنا ما تنصليوش. هذيك صله الوصل اللي بيننا وبين الله عز وجل هي الصلاه. راه كاين واحد الحديث، ولكن يمكن ما كيبغوش العلماء يزجروا عليه ولا ياكدوا عليه، هو ما بغوش ياكدوا عليه، يعني ما كيبغوش يكفروا، لان اش يقول لك الحبل الذي بيننا وبينهم هو الصلاه، فمن تركها فقد كفر. ياك يمكن بحال هكذا تيكون. يعني الانسان الصلاه، شوفوا والله العظيم الا فاش كتصلي كتحس بواحد الراحة زوينة. بعض المرات كتجي ماشي كتعجز، كتجمع عليك ما كتصليهاش، عرفتي كتحس براسك ناقص بزاف، ناقص عليك شي حاجة. يعني خص الانسان يصلي. شوفوا رجعوا صليوا، لان الصلاة هي عماد الدين. يعني شوفوا اول ما يسال عنه المرء راه هي الصلاه. يعني حنا غير غاديين في الدنيا وتنخربقوا. شوفوا الرزق بيد الله عز وجل، وتوكلوا على الله ونعم الوكيل. وهذا هو الفيديو. الدراري الصغار هنا مشكلة والله، الناس حي هنايا عباد الله، باقي كاين اللي مسكين مريض، كاين الدري معنا مسكين مريض هنايا ناعس وما كيغوتوا ليها. غنخرج اليوم يمكن هذا. وهذا هو الفيديو ديالنا، وما تنساوناش من اللايكات ديالكم وال partage ديالكم والكومونتات الزوينة ديالكم. تنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، حيت ما بغيتش نطول عليكم لان كاينه الخطبة حتى هي تقريبا غتكون شي 14 دقيقة، عاد نزيد عليها الدقيق، ايوا راه وصلنا ل 20. ونقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوناش من اللايكات ديالكم وال partage والكومونتات الزوينة ديالكم. السلام عليكم.